alaikum, j'espère que vous allez très bien. C'est Nachat Leila, je suis enseignante d'éducation physique et sportive et coach certifié en développement personnel. Dans la vidéo d'aujourd'hui, nous allons aborder un sujet très important sur lequel vous me sollicitez souvent. Il s'agit de comment réussir un entretien de motivation pour entrer à une école et aussi comment réussir un entretien d'embauche pour obtenir un emploi d'une manière générale et plus spécifiquement pour devenir un enseignant d'éducation physique et sportive. Alors, je vais vous révéler les 5 conseils à ne pas rater pour faire une bonne impression devant que ce soit jury ou le recruteur. Et aussi, je vais vous expliquer les gestes à éviter, à ne pas faire pour réussir un entretien d'embauche. بالنسبة للفيديو ديال اليوم قررت انني نديرو باللغة الفرنسية pour la simple raison هو ان l'entretien d'embauche والمقابلة الشفوية كدوز الأغلبية ديال الأوقات باللغة الفرنسية. فبالنسبه للناس اللي كيهمهم هذا الموضوع ديال انهم مقبلين على اجتياز مقابله عمل entretien d'embauche ولا كذلك اجتياز الامتحان الشفوي باش يدخلوا لشي مؤسسه من المؤسسات ولا جامعه من الجامعات، يعني ان entretien de motivation. فهاد الفيديو هذه غادي تنفعك بزاف، غتلقى فيها بزاف ديال النصائح اللي غينفعوك باش تربح وتنجح في هذه المقابله الشفويه هذه وتضمن بلاصتك وتضمن البوست ديالك. وثاني حاجه غادي نقول لكم اشنو هما لي جيست اللي ما ديروهمش اللي تبعدوا منهم باش تقدروا انكم تنجحوا في هذه المقابله هذه. كنت في الاول بغيت انني نهضر باللغه الفرنسيه ومن بعد ندير واحد الترجمه في التحت باللغه العربيه ولا بالدارجه، ولكن ما كانش عندي اسي دو طون. دونك في هذا الفيديو هذه غادي نحاول انني نبقى نهضر باللغه الفرنسيه ومن بعد نحاول نترجم داكشي اللي غنقوله باللغه العربيه. ما تنساش الا كنتي اول مره كتدخلي عندي لاشين تابونا وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. Alors on va commencer par le premier conseil. Le premier conseil, c'est prenez du temps pour préparer votre entretien. Et c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire revoir vos expériences, votre parcours professionnel, aussi mettre en avant les arguments de motivation et aussi n'oubliez pas de préparer à l'avance les réponses aux questions pièges et aux questions les plus posées en entretien. C'est-à-dire quoi? يعني غادي نوجد l'entretien ديالي مزيان قبل ما نمشي ندوزو. الوغ غنوجد لونتروتيان ديالي اول حاجه كنعرف اشنو هما لي زيكسبيريونس اللي عندي فاش قريت الباركور كو سو بروفيسيونيل ولا اكاديميك ديالي، نعرف هاد المعلومات هادو مزيان ونوجد الاجوبه على الاسئله اللي ممكن انهم يطرحوا ليا. هكا كنحيد لو ستريس، ما كنبقاش ستريسي. وثاني حاجه كنكون عارف راسي وكنكون ستابل، كنكون عارف راسي وثائق في راسي بانني موجد الاجوبه وعاطي الاحتمالات ديال الاسئله اللي ممكن انهم يتحطوا، ما كنتفاجئش. وثانيا بالنسبه للناس اللي عندهم ضعف شويه في اللغه الفرنسيه فكيكون موجد الافونس هذوك لي ريبونس. بيان سور ما تطيحوش في هذيك الغلط ديال انك كتمشي حافظ، حيت لونتروتيان ما كتمشيش كتهضر غير بوحدك، كتكون اون انتراكسيون مع الجوري حتى هما تيهضروا معاك تيسولوك تجاوبهم ايتترا. مي بعدا كيكون عندك واحد الفكره عامه ديال كيفاش غادي يكون الجواب ديالك، كيكون داكشي عندك بيان ستركتوري، ماشي بحال كتبقى بانيكا وتبقى غنفكر. دونك في الاول كتكون عارف اشنو هما الاجوبه على هذوك الاسئله. دونك هذا هو لو بروميير كونساي، هو وجد لونتروتيان ديالك قبل ما تمشي تدوزو. Le deuxième conseil, c'est renseignez-vous sur l'école, l'université, l'entreprise, c'est-à-dire d'une manière générale, renseignez-vous sur la structure en question, faire une petite recherche pour collecter les informations à propos de cette dernière. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire savoir l'organigramme, les activités de cette entreprise, aussi les responsables, etc. كنعنيو بها شنو هو انني كنجمع مجموعه من المعلومات المهمه على هذيك لونتربريز اللي غادي ندفع ليها ولا على هذيك المدرسه اللي غندفع ليها ولا اليونيفرسيتي. يعني بالنسبه للناس اللي بغاو يدوزوا مقابله ديال العمل فمن الطبيعي ومن البديهي انني قبل ما كنمشي كندوز هذيك المقابله ديال العمل كنكون عارف هذيك لونتربريز اللي غندوز فيها هاد المقابله العمل شنو هو لي زاكتيفيتي ديالها، شنو هو لي ريسبونسابل اللي كاينين فيها، كيدير لورغانيغرام ديالها، بزاف ديال الحوايج كناخذ بزاف ديال المعلومات. اول حاجه باش كنعرف واش هذيك لونتربريز غتلبي ليا هذاك الشيء اللي باغي انا كنطمح ليه، واش هذاك لو بوست كيهمني مزيان، كيفاش داير السمعه، كيفاش دايره السمعه ديالها، وبزاف ديال الحوايج. دونك قبل ما نمشي ندوز في اي اونتروتيان فكنوجد مزيان معلومات على هذيك لونتربريز اللي باغي ندفع ليها.
وكذلك بالنسبه للطلبه اللي هما مقبلين على اجتياز الامتحانات الشفويه باش يتقبلوا في مدارس، فخاصني نكون عارف معلومات على هذيك المدرسه. اول حاجه شنو هما لي فيليير اللي كيتقراو فيها، ثاني حاجه وثالث حاجه هذاك لا فيليير اللي بغيت نديرها نعرف عليها المعلومات اللي هما خاصين بها، ونعرف شنو هما لي موديول اللي كيتقراو فيها، اشنو هما لي زومبوش ديالها من بعد، يعني من بعد اشنو هما الافاق اللي كتفتح ليا هذه المؤسسه ايتترا. دونك هادشي كلشي خاصني نكون عارفو وموجودو مزيان. وحتى ملي كيكون كيهضر معايا هذاك لو جوري ولا هذاك لو ريكروتور وكيعرفني بانني عارف بزاف ديال المعلومات على هذيك المؤسسه ولا على هذيك لونتربريز، فتعرف بانني عارف اشنو بغيت وعارف بان انا بغيت ننجح في هذه المقابله هذه. داك البوست كيعنيني مزيان وانا متيقن انني بغيتو، ماشي كندفعو غير ما لقيت فيه الدار. وثاني حاجه حتى هذيك المؤسسه كيعرفوا بانني راه انا باغي ندير هذاك التخصص اللي كنطمح ليه. Le troisième conseil, le troisième conseil, c'est soyez à l'heure. La ponctualité joue un rôle très important, c'est un élément très déterminant. Si les retards ne sont pas éliminatoires, mais ils donnent tout de même une mauvaise impression avant même le début d'entretien. C'est-à-dire quoi? سير في الوقت. سير في الوقت. لا بونكتواليتي مهمه مزيان، ما تعطلش، حيت من الاول غادي تعطي واحد الانطباع سيء لهذاك اللجنه اللي غادي تدوز لك الامتحان الشفوي. غادي يقولوا بانك ماشي ريسبونسابل، ماشي مسؤول، ما قدرتيش انك تنضبط في موعد باش دوز واحد المقابله اللي هي نورمالمون مهمه بالنسبه لك كشخص وغادي تحقق لك بزاف ديال الحوايج. فكيفاش غادي تنضبط من بعد في الخدمه عندهم، ولا كيفاش غادي تنضبط من بعد كطالب وغادي تبدا تحضر لي كور في الوقت ديالهم، ولا كنتي بغيتي دوز كذلك مقابله باش تولي استاذ ماده ديال التربيه البدنيه وما مشيتيش في الوقت، فكيفاش غادي يقول هذاك الجوري كيفاش هذا غادي يولي استاذ ماده ديال التربيه البدنيه ولا استاذ بصفه عامه غادي يعلم التلاميذ كيفاش يكونوا منضبطين في الوقت ويجيو الحصه ديالهم في الوقت وهو براسو ما قادرش انه يجي في الوقت. يعني من الاول كتعطي واحد الانطباع اللي هو خايب. قبل ما تمشي لهذيك المقابله فحاول انك تحقق التليفون في الاول مزيان قبل ما تنعس، وتكون تمشي قبل بساعه باش هكا توصل قبل احسن من انك توصل معطل. soyez honnête, soyez naturel et allez vers l'essentiel. C'est vraiment le secret de la réussite. C'est-à-dire quoi? كون صريح. هذاك لي فورماسيون اللي عندك قولها ليهم، هذوك لي زيكسبيريونس اللي عندك قولهم ليهم، ما تبقاوش تكذبوا باش تنفخوا داك السي في وتبان بان عندك بزاف ديال لي زيكسبيريونس ايتترا. وهكا من بعد الا حس بك بانك كتكذب في شي حاجه راك هكاك ما كتقدرش انك تنجح في هذاك الامتحان. دونك الحاجه اللي خاصك تكون اونيت وخاصك تكون ناتوريل، ما تحاولش انك تبغي تصنع بزاف وحاجه اللي هي مهمه سير ليسونسيال. يعني عطاك واحد السؤال غتجاوب عليه نيشان، ما تبقاش انك ديري بلي ولا تبدا تجبد شي حاجه اللي ما عندها حتى شي علاقه بالاجابه على هذاك السؤال. هكاك غير كتجبد واحد المتاهات على راسك اللي ما غاديش تقدر تخرج منه. تحاول انك كتكادري هذاك لا ريبونس وكتعطيه لا ريبونس كوريكت. اما الا بقيتي كتدخل وكتخرج في الهضره وكدريبلي في الهضره، دونك تما غادي تجبد على راسك بزاف ديال الاسئله وحدين اخرين اللي ممكن انك ما تلقاش لهم الجواب. Alors pour le dernier conseil, c'est adapter votre tenue. Adapter votre tenue, on parlait ici de tenue vestimentaire, mais aussi de votre attitude. Avoir une bonne tenue adaptée en fonction de l'entretien. C'est-à-dire quoi? حاول انك تلبس اللباس اللي هو مناسب لهذيك المقابله العمل اللي بغيت تدوز ولا هذاك الامتحان الشفوي اللي بغيتي تدوزو. اوتوماتيكمون غادي تمشي تدوز مقابله ديال العمل في انتربريز، يعني كتعرف اشنو هو الهندام اللي كيلبسوه، فخاصني نحاول انني نمشي ندوز هذيك المقابله ديال العمل بنفس الهندام. المهم انني نكون ماشي بالضروره نلبس شي حاجه اللي هي غاليه ولا نكون اوفر يعني نزيد فيه، لا خاصني نمشي نكون طبيعي انيق و ميم طون نلبس واحد اللباس اللي هو ادابتي. يعني غادي نمشي ندوز امتحان مقابله عمل في لونتربريز، ما غاديش نمشي لابس ليهم سورفيت ولا غنمشي لابس بانطوفا ولا غادي نمشي لابس برديله ولا لا، او كونطرير خاصني نمشي كلاس. دونك شوميز ولا نلبس كوستيوم بالنسبه للدراري ولا دي شوميز ولا دي جوب ولا دي بونطالون بور لي في، المهم كنمشي كلاس. الوغ بور هاد الناس هادو اللي بغاو يدوزو في الامتحان في لي زونتربريز. بور لي زوطخ بيرسون ولا الطلبه اللي بغاو يدوزو امتحان شفوي كسوا في ماستر ولا في ليسانس ولا في شي ايكول وحده اخرى، حتى هما كيمشيو انيقين، كيمشيو كلاس، كيمشيو عاطين قيمه لهداك لونتروتيان اللي بغاو يدوزوه.
ولكن ما نكونش اوفر كما قلت لكم. بالنسبه للناس اللي كيدوزوا الامتحان باش يوليو اساتذه ديال الماده ديال التربيه البدنيه، ولا بغى يدخل لواحد ليكول اللي من بعد غادي يقرا فيها تخصص اللي عنده علاقه بالماده ديال التربيه البدنيه بصفه خاصه، ولا بلو دومين سبورتيف دون مانيير جينيرال، فهاد الناس هادو عندك جوج ديال الحوايج. الا كنتي غادي دوز امتحان اللي هو تطبيقي وامتحان شفوي في نفس النهار، فسير لابس سيرفيت ماشي مشكل، حتى هذا هو الدومين ديالك عادي ماشي مشكل. الا ما كنتيش غادي دوزو امتحان كتابي امتحان شفوي وامتحان تطبيقي في نفس النهار، فممكن حتى نتوما تمشيو لابسين شوميز ولا تمشيو لابسين كلاس حتى تبغيو دوزو الامتحان التطبيقي عاد باش تلبسوا سيرفيت. حيت راه باش نكونوا واضحين، راه ماشي سيرفيت هي الاستاذ ديال ماده التربيه البدنيه، مي لابس سيرفيت راني استاذ ماده ديال التربيه البدنيه. لا، ممكن يكون كلاس حيت غندوز امتحان شفوي ومن غنبغي ندير لا براتيك غادي نلبس سيرفيت. انا مون بوين دو في بيرسونيل، ميم سي كاينين الناس اللي ما تتفقوش معايا فيه. المهم الا كنتو غادي دوزو في نفس النهار سيروا لابسين سيرفيت، سينو ممكن انكم تلبسوا تيشيرت عادي شوميز اتسيتيرا، شي حاجه اللي تكون كلاس. ايفيتي انك تمشي داخل داير كاسكيطه ولا لابس شورت. ردوا البال للظفار ديالكم يكونوا نقيين. البنات ايفيتي فحال هاد لي كولور هذا انا اللي دايره ديال الفيرني اتسيتيرا، كونوا سامبل. ايفيتي داك الشدات ديال الشعر اللي هما مختلفه، دوك الحسنات في شكل ديال الدراري حتى هما ايفيتي. هذوك لي زاكسيسوار اللي هما كي اتيريو لاتونسيون بزاف ايفيتي. ايفيتيو هذاك الماكياج اللي هو معيق. كتكون استاذ يعني خاصك تعطي واحد ليماج مزيانه، وخاص تكون انت القدوه ديال الناس اللي غادي تقريهم. يعني الا مشيتي عندهم لابس السروال مقطع من الاول ولا داير شي تحسينه في شكل ولا هكا، غادي ياخذوا عليك واحد النظره اللي هي ممكن تكون خاطئه، ولكن غياخذوها عليك. حيت خاصني نعرف واحد القضيه، كاين الناس غيقول لي لا وانا راه خاصني ما نلبس داكشي اللي بغيت. لبس داكشي اللي بغيتي في لو كادر بيرسونيل ديالك في حياتك الشخصيه، ولكن ملي تمشي لو كادر بروفيسيونيل كتحترم هذيك المهنه ديالك وكتمشي كتحترم الاخلاقيات ديال المهنه. ومن بين الاخلاقيات ديال المهنه انني ما كنلبسش شي حوايج اللي هما هكا في الخدمه ديالي. اوغ الخدمه ديالك انت حر، يكون سامبل مي إليغون، يعني نكون عادي ولكن نكون انيق، ونحاول انني نعطي انطباع مزيان للجوري، حيت مازال ما هضروش معايا، مازال ما عرفوش النيفو ديالي. دونك نحاول انني من الاول نعطي لهم واحد الانطباع اللي هو زوين. قبل ما نكملوا هذا الفيديو هذه بغيت نقول لكم اشنو هما لي جيست ان با فير، الحوايج اللي ما ديروهمش الا بغيتو تنجحوا في المقابله ديال العمل ولا غدوز امتحان اللي هو شفوي. اول حاجه اللي غادي نهضروا عليها هي لا كومونيكاسيون نون فيربال. لا كومونيكاسيون نون فيربال جو ان رول تري امبورطون. اشنو هي لا كومونيكاسيون نون فيربال؟ هي التواصل الغير لفظي. بلا ما نهضر كنعطي واحد الرسائل اللي كيفهمهم الشخص الاخر. هذه حتى هي مهمه بزاف، وخاص حتى هي تخدموا عليها قبل ما تمشي دوز هذاك لونتروتيان. بلا ما نهضر كنعطي واحد الرسائل اللي كيفهمهم الشخص الاخر جوست بلو كور ديالي، كيفاش كنجلس، كيفاش كنهضر نحرك يديا، كيفاش كنشوف في الجوري. حتى هذا الشيء خاصني نخدم عليه قبل، حيت هو اللي كيعطيهم واحد الانطباع مزيان عليا ولا انطباع خايب عليا على حساب انا اشنو درت. اول نصيحه غادي نعطي لكم هو منين ندخل من الباب فما تعطيش الجوري بالظهر. دونك ها هو الباب، ما نعطيش الجوري بالظهر، كنشوف فيهم وكنسد الباب. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه ملي كندخل ما تمشيش تجلس اوتوماتيكمون، كتكون واقف وهما كيقولوا لك اسيتو. دونك انت كتجلس ديك الساعه اون فوا غادي يقولوا لك جلس، فا ايفيتي انك تجلس بهذه الطريقه هذه. دونك تجلس بهذه الطريقه هذه ولا تنشر رجليك ولا تنشر يديك ولا لا، يفو غيستي دروا. خاصني الظهر ديالي يكون مستقيمي، ما يكونش داير بحال هكا، حيت نورمالمون لا بيرسون اللي كتكون دايره بحال هكا ولا هذه اشنو كتعطيك؟ مازال ما قلتي حتى شي حاجه، ولكن اشنو غاد الميساج اللي دوزتي ليا هو انني عيان، انني ستريسي، ممكن انني تيميد يعني تنحشم، ما تيقش في راسي، ما غتخليش عندي واحد القابليه انني نتناقش معاك ولا نتحاور معاك، تعطيني اونفي انني نتصنت لك. ميم ملي كتكون جالس دو سيت مانيير هذه كتعطيني ميساج انك تايق في راسك، انك داكشي اللي غتقولو غيكون مهم، وتعطيني لونفي انني نتصنت لك. دونك تاتيري لاتونسيون ديالي واخا مازال ما هضرتيش. وثاني حاجه اللي ممكن انني نقول لكم هي ايفيتي لي جيست دو فيرميتور. سيتادير كوا لي جيست دو فيرميتور؟ هي ملي كندير هكا الجوري تيهضر معايا وانا جالس بحال هكا كنعطيه لامبرسيون ديال انني غونفيرمي، انني انسان اللي ماشي اجتماعي،
انسان اللي خايف وما تايقش في هذا الشيء اللي غادي نقوله، انسان اللي مستريسي. بزاف ديال لي ميساج كندوزهم ليهم ومن انا غونفيرمي. سورتو الا كان واحد لو بوست اللي كيكون غادي خاصني يكون انسان اجتماعي، تكون الانتراكسيون مع الناس، الانتراكسيون مع التلاميذ، الانتراكسيون مع لي كوليك ديالي، غادي نكون ريسبونسابل وغناخذ واحد لو بوست ديال شي كالكان كي ريسبونسابل، يعني غادي نكون انا اللي كنتواصل مع بزاف ديال الناس. ملي كندير بحال هكا فكنقول لهم انا انسان انطوائي، واخا ما قلتهاش بفمي ولكن قلتها باليدين ديالي. دونك ايفيتي هاد لي جيست دو فيرميتور، يعني ما تسدوش يديكم بحال هكا. ودوزيامون حتى رجليكم ما تكروازيهمش، ما تحطش رجل فوق رجل، سورتو بالنسبه للدراري. ما تثنيش رجليك تحت الكرسي. دونك هادشي كله ايفيتي انك تحط يديك بحال هكا فوق الطبله وهو تيهضر معاك. دونك يفو غيستي دروا، رجلين ديالي محطوطين بجوج دون مانيير باراليل، رجل حدا رجل بحال هكا محطوطين، الظهر ديالي مستقيمي اي تنكومونيك. استعمل اليدين ديالك في لا كومونيكاسيون ولكن ماشي بزاف، يعني عاد تنشير بيديا ما تنعرفش شنو ندير بهم، حيت حتى اليدين كنباسي بهم دي ميساج. ملي كتكون الكف ديالي الفوق ماشي هي كيكون لتحت ايتترا. المهم هادشي ممكن نهضروا عليه في لا كومونيكاسيون نون فيربال. النصيحه الثالثه هي ايفيتي لي جيست دوتو كونتاكت. سيتادير كوا؟ هي الناس اللي البنات اللي كيطلقوا شعرهم بقاو يلعبوا في شعرهم، الدراري يقيس في وجهه، يقيس في راسو، يقيس في يديه، يصايب كل مره الحوايج ديالو، يفلوطي يديه في الرجلين ديالو. المهم ايفيتي هاد لي جيست هادو، يقيس في نيفو في عينيه. هاد لي جيست هادو كيعطيو اون موفيز امبرسيون، كيعطيو لامبرسيون بانك نيرفو، بانك معصب، بانك ما مرتاحش، بانك ما تيقش في راسك، بانك ما تيقش في القدرات ديالك، بانك بغيت تسربي خلاص هاد المقابله وتمشي في حالاتك، بان بزاف ديال الحوايج اللي كيعطيوهم الانطباع لك. Et le dernier conseil اللي ممكن اننا نعطيك هو regardez votre interlocuteur dans les yeux. C'est-à-dire quoi؟ انا كاين عندي جوري راه كنشوف فيهم في العينين ديالهم ياك، ولكن ماشي كنبقى حاط عيني فيكس صافي ما كنحيدش عيني منه. لا، الا كان عندي 3 بيرسون ولا في الجوري كنحاول نشوف هذا، نحاول نشوف هذاك الاخر وفي الاخر، باش كنبين لهم بان راه كلهم عندهم لا ميم امبورطونس عندي، كلهم عندهم نفس الاهميه عندي. ماشي كنبقى نشوف غير في واحد الجوري وماشي كنفيكسي عاوتاني النظر فيه لو بوين اللي هو كيبدا كيقول مال هذا كيشوف فيا بحال هكا. دونك كنشوف فيه واحد شويه ومن بعد كنبدل لو ريغار ديالي في بلاصه وحدين اخرين. الا كان تيهضر معايا فبيان سور كنعطيه لامبورطونس وكنشوف ليه في عينيه. حنا اصلا في الوضعيه العاديه ديالنا ملي كنكونوا كنهضروا مع الناس ما كنبقاوش نشوفوا لهم بزاف عينيهم. في هذه المقابلات العمل ملي كنشوف لانترلوكوتور ديالي في العينين ديالو كنعطيه لواحد الفكره ديال انني انسان واثق من راسو، انسان عارف شنو كيدير، انسان عنده كونفيونس ان سوا مزيان. دونك من الاول كتكون عنده اون بون امبرسيون وتعرف بانه راه كاين تفاعل، كاين اون انتراكسيون افيك لوي. واخر نصيحه ممكن انني نعطي لك قبل ما نكمل هذا الفيديو هذه هو انك منين تدخل فحاول انك دير واحد الابتسامه اللي هي خفيفه في الاول في لو ديبي باش تعطي واحد لامبرسيون مزيانه لهداك الجوري وتكون واحد لوفيرتور ديال لا ديسكوسيون تكون مزيانه، انت تكون مرتاح وهما يكونوا مرتاحين. من بعد صافي تنهضر عادي. ملي كنعاوتاني كنبغي نسالي المقابله ان بتي سورير بوغ تيرميني هاد لونتروتيان هذا وباش نخلي كذلك واحد الانطباع في الاخر اللي عندهم عليا مزيان. ما تبقاش غير كضحك وما تبقاش كريسبي وداخل نديرونجي كدوز ليهم واحد الانرجي اللي هي نيجاتيف. لا، واحد الانرجي اللي هي بوزيتيف ولكن دون لي نور. ابتسامه خفيفه في الاول، ابتسامه خفيفه مزيانه في الاخر باش نخلي لامبرسيون مزيان عند هاد الانترلوكوتور هذا. هكا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان. هذا فقط الجزء الاولاني اللي عطاتكم فيه نصائح ديال كيفاش انني ممكن ننجح في مقابله ديال عمل ولا كذلك في امتحان شفوي. باقي الجزء الثاني انتظروني، غادي نحطوا في هذه السيمانه هذه، فغادي يكون اشنو هما الاسئله اللي كيتحطوا بزاف واشنو هما الاجوبه ديالهم، لي كيسيون فريكامون بوزي اي لو ريبونس. فنتمنى انكم تكونوا استفدتوا بزاف من هذا الفيديو هذه. الا استفدتي فبارطاجي مع صحابك باش كلشي يستفد، خصوصا بالنسبه للناس اللي مقبلين على اجتياز امتحانات شفويه ولا مقابله ديال العمل. الله يسر للجميع. وما تنساوش الا استفدتوا مزيان وعجبتكم لاشين ديالي فتابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الا باقي عندكم شي اسئله وما فهمتوش شي حاجه في هذا الفيديو هذه ولا كاين عندكم لي ريمارك فتواصلوا معايا على الحساب الخاص ديالي في انستغرام. À bientôt.